حسنا أصدقائي، عندما كنت أشاهد اليوتيوب اليوم لقد مر من أمامي فيديو لقد صدمني كثيرا، وهو عن فتاة أمريكية تغني شارة الهانتر هانتر القناص هزيم الرعد وأنا وأخي. لنربط حزمة الأمان ولنبدأ هذه الحلقة. طيف أنقى من زبد الأيام أبقى أمي أمي أمي. حسنا أصدقائي، أعلم أن لديكم الكثير من التساؤلات منذ الآن، ولكن قبل البدء أو النقاش في هذا الموضوع لنرى بعض مقتطفات من هذه الفيديوهات لهذه الفتاة. لو سرقت منا الأيام قلبا معطاء بسام لن نستسلم للظالم يسبيك وفينا نفس بعد بحنيني بدمي يفتيك وروحي ويصيب الأهداف يسعى دوما لتحقيق الإنصاف. على ما أعتقد بأن بعض ممكن يقول بأنها عربية أو من أصول عربية، وأن أصلا ما هيش أمريكية أو ليست أمريكية. أنا بصراحة حائر مثلكم، لأني قد أجريت البحوث على الجوجل وعلى اليوتيوب بجميع اللغات، حتى اللغات التي لا أعرفها جربتها ولم أجد ولم أتوصل إلى شيء. أوكي، السؤالان الذي يطرحان نفسهم: أنت يا كيلو كيف تعرفت على هذه الفتاة أو كيف تحصلت على هذا الفيديو؟ والسؤال الثاني والمهم: من هي هذه الفتاة؟ أولا يا أصدقائي، أنا عندما كما قلت لكم بداية الفيديو، عندما كنت أشاهد اليوتيوب وأترصد الجديد والجديد في عالم الأنمي والجيمز وطبعا الإنترنت، لا أعلم، لقد وجدت الفيديو عن فتاة أمريكية تغني شارة أنا وأخي والهانتر وهزيم الرعد، وطبعا لا أستطيع مقاومة مثل هذه العناوين، فضغطت على هذا الفيديو. والفتاة بصراحة أبهرتني، وأنا ما أعتقد أبهرت مشتركي الكرام والمشاهدين أيضا. لا أعرف من أين أبدأ يا أصدقائي. بالنسبة لي لقد أجريت كثير من الأبحاث، ولكن كما قلت لكم جميع أبحاثي باءت بالفشل. أوكي، هناك شيئان يا أصدقائي أنا وأنتم لقد لاحظناه عند مشاهدتنا لهذه الفتاة. أولا يا أصدقائي، دقة الفيديو وأيضا الفتاة نفسها. أولا ناخذ دقة الفيديو. أولا يا أصدقائي، لقد حملت الفيديو بأعلى درجة ممكنة، يعني ليست HD أوني، على ما أعتقد بأن كانت درجة الوضوح 480 على ما أعتقد. على العموم 480 في وقتنا الحالي درجة HD. أسد ليست HD ولكن درجة وضوح عالية، ولكن الفيديو نفسه عندما تحمل الفيديو بهذه الدرجة ويكون 480، هذا يدل بأن تم تحميله بدقة عالية في سنة كانت هذه الدرجة درجة عالية، بمعنى بأن الفيديو يمكن يكون قديم، حتى ليس قديم أو جديد، بمعنى يمكن يكون الفيديو ما بين سنتين 2006 أو 7 إلى 2010. أعلم بأن هذه المسافة ليست بقريبة يا أصدقائي، ولكن هذا الدليل يجب أخذه في الحسبان. والثانية يا أصدقائي وهي طريقة غناء. همساتها أحلى من ناي بسيوف أقوى من نار عرفت كيف الرد وخيال وبيه في الأحلام. أحسست بأن هناك شيئان: يا أما الفتاة أمريكية، فتاة أمريكية وأتقنت اللغة العربية، ويوجد بعض من اللكنة هنا. لا أعرف هل هي لغة، هل هي لهجة، لا أعرف، لكن يوجد هناك شيء عندما تغني أو في نطقها أو إخراجها لبعض الحروف. Hunter's opening. Here it goes. Here it goes. Here it goes. Second opening. كما قلت لكم قد جريت بعض البحوث، وأيضا نظرت في جميع التعليقات وبحثت في جوجل، والمعلومات التي لدي ليست 100%، ولكن البعض يقول بأنها مغربية، والبعض يقول بأنها سعودية، والبعض يقول بأنها عراقية. أنا آسف يا أصدقائي لإطالة عليكم في هذه الحلقة بكثرتي كالعادة،
ولكن أنا أحسست بأن كان علي مشاركة هذا الفيديو أو هذا الموضوع معكم، مع مجتمع لوتوكو والجيمر ومشتركي الأعزاء، وطبعا مشاهدي العرب الأعزاء. يا أصدقائي، إذا كانت لديكم أي معلومة عن هذه الفتاة لا تبخل علي بمراسلتي، أما في قسم التعليقات على اليوتيوب هنا بأي معلومة مفيدة، أو مراسلتي على التواصل الاجتماعي على تويتر أو الفيسبوك أو الانستغرام. وكالعادة يا أصدقائي، لا تنسوا الضغط على زر اللايك والسبسكرايب، الاشتراك في القناة إذا لم تشترك بعد، وإعطاء وابداء رأيك الخاص في قسم التعليقات تحت بلو. وحتى أراك في حلقة قادمة. تشاو. قد لمعت عيناه بالعزم انتفضت يمناه في هدوء الليل. من هو الصامت المغامر في وجه السيل؟ يبعد عن عينيه الراحة، يتحدى خصما في الساحة، يرمي ويصيب الأهداف، يسعى دوما لتحقيق الإنصاف. وخيال وبيه في الأحلام يوقد بالقلب الحساس حب الخير لكل الناس، مهما كان الثمن من الصعاب. سيظل البطل القناص بكل الصبر والإخلاص، يعمل باجتهاد وعلى أهبة الاستعداد، يرمي ويصيب الأهداف، يسعى دوما للإنصاف.